اهلا ومرحبا بكم من جديد. عز الدين أوناحي وسفيان بوفال، باش تختار تكلم بوفال؟ ديروا لي بحال en français s'il te plaît. فيها لو سمحت. بالدارجه. سأحاول بالعربية. اليوم ماشي العربيه. بالدارجه. اليوم بحال اللي قلت لك في l'Afrique، match واعر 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 و qualification في التاريخ. والحمد لله، الحمد لله، نشكروا كل شيء الجمهور المغربي اليوم معنا، كيعطيونا الفرصة باش نربحوا هذا الماتش، والحمد لله. هادشي ما فكرناش من بدينا la Coupe du Monde، ولكن كلشي اللي كيجينا خدمنا بزاف عليها وحنا فرحانين، ودابا باقي القدام ان شاء الله. درنا شي حاجه دابا. هذا هو السؤال اللي كان الوليد دائما يقول لنا ما درنا والو، الان درنا انجاز اكثر من رائع. كيف قلت قبل، في الماتش اللي فات حققنا déjà واحد، دخلنا للتاريخ، حيت les générations اللي كانوا قبل منا وصلوا غير ال huitième finale، حنا دزنا ال quart de finale. دابا درنا واحد الحاجة اللي حنا راسنا اللي درناها في l'Afrique، يعني دزنا ال demi-finale ان شاء الله. دابا غادي نفرحوا، كيف تنقول ديما، غادي نفرحوا اليوم مع عائلاتنا، وان شاء الله من غدا غادي نبريباريو prochain match، حيت عارفين باللي كيف قلت شحال من مرة ملي جيت لقطر، عندنا واحد génération ان شاء الله اللي نقدروا نديروا، نحققوا واحد الحلم، نحققوا نديروا شي حاجة كبيره. وان شاء الله تنشكروا كاع الجمهور، كنشكروا الشعب ديالنا، تنشكروا الشعب العربي و toute l'Afrique، حنا عارفينهم derrière nous، donc الحمد لله. منين كنقولوا نقدروا نديروا شي حاجة كبيره، واش نقدروا نقولوا المغرب بطل ديال كاس العالم؟ وحنا دابا لعبنا كلشي les grandes équipes، كنخافوا غير من الله، كنخافوا غير من الله، وان شاء الله. بسم الله. اللي جا بسم الله، وباقي باقي باقي القدام ان شاء الله. تنمشيو étape par étape، تنمشيو match par match. اليوم بريبارينا مزيان هذا الماتش، ان شاء الله ربحناه، دزنا دابا ال demi-finale، غادي نبريباريو عاوتاني الماتش الجاي، وان شاء الله ندوزو finale، غادي نبريباريو finale تا هو. المهم l'objectif كان ديالي انا بعدا كاين personnellement هو فاش ملي جيت ال Coupe du Monde نبقى حتى 18 في الشهر، واليوم غادي نبقى حتى 18 في الشهر. شكرا، merci beaucoup. الله الوطن الملك. merci beaucoup، merci beaucoup. عودة إليكم في الاستوديو بعد هذه الفرحة العارمة.